المقاس الوسط ماشي. هنشتغل اللون الازرق اللي هو من 5 ل6 سنين. من 5 ل6 سنين هنشتغل في اللون الازرق بالشكل دوت. هنمشي في اللون الازرق كده. ده باترون الصدر يا مستر ده خالد. باترون الصدر. تمام. هنمشي في كل اللون الازرق بالشكل دوت. هيقابلنا هنا نقطة زرقاء. هنا في 4 نقط لبين من ست صدر. الصدر. وبحدد مكتوب عندي هنا مرد عراو زراير عشان لو في عراو زراير. تمام. وانا اشتغلت اللون الازرق فاحدد جيرو الرقبة باللون الازرق بالشكل دوت. تمام كده انا انتهيت من باترون الصدر. نحب نوضح النقط عشان السادة المشاهدين يشوفوها معانا اكتر. ادي النقط اللي احنا عملناها بالشكل ده. مستر خالد، ايه الملابس اللي ممكن نعملها من باترون الاطفال؟ زي ايه؟ والله يا يوسف بقى المنتج ده مختلف عن باترون السيدات دوت. مفيش حاجة مش ممكن نعملها، كل شيء ممكن نعمله حتى البنطلون. بنطلونات. كل حاجة، نعمل ترنج، نعمل بيجامة، نعمل فستان، نعمل بلوزة، نعمل قميص أولادي، نعمل جاكيت أولادي. كل شيء لملابس الأطفال نقدر إن احنا ننفذها من خلال الباترون دوت. نوصل النقط ببعض. دي بنسة الصدر بنستخدمها لما بنعمل حاجة بناتي، ممكن حاجة أولادي ممكن ما نستخدمهاش. وكده الباترون، وبوصل المرد العراوي زراير كده. أكون عملت باترون الصدر من 5 ل6 سنين. بعد كده من خلال كتاب شرح معايا بحدد أنا عايز أعمله أولادي. كده باترون الصدر ما خدش دقايق معانا. ونطلع باترون الظهر بالشكل دوت. احنا اشتغلنا المقاس اللي فات اللون الايه؟ اللون الازرق. اللون الازرق. يبقى هنمشي كده في اللون الازرق. كل اللي علينا ان احنا نمشي في اللون الازرق. احنا عايزين نعمل اي موديل للاطفال. بنبص في كتاب الشرح، بنختار المقاس اللي احنا عايزينه. بيقول لنا كتاب الشرح بيقول لنا المقاس اللي انت عايزه دوت باللون الازرق او الاحمر او الابيض او الاصفر. فاحنا اخترنا اللون الازرق. كده احنا عملنا باترون الظهر. ما خدش نص دقيقة. بنوضح للسادة المشاهدين النقط اهو بقلم تقيل شوية كده اهو. لو لاحظتوا الباترون ما خدش معانا دقيقة. تمام كده. تمام. معلش نوصل اثناء الشرح الباترون. مستر خالد، الفكره دي جات لك ازاي؟ لان واضح ان الفكره دي بعد مجهود او بعد وقت في التفكير، لان حاجه زي كده واضح انه نتيجه خبره او نتيجه سنين من والله يا يوسف العمل في يعني المجال ده. انت بتفاجئني بأسئلتك والله يا يوسف. طبعا سؤال طبعا جميل يا يوسف. انا طبعا زي ما انت عارف انا مصمم ازياء وباترونيست من زمان، ووالدي مصمم ازياء وباترونيست. ومن خلال مشاهدتي لوالدي والشغل والدي، فيوميا كان والدي بيعمل الباترون الاساسي دوت اكتر من 10 مرات او 5 مرات حسب عدد الموديلات اللي بيعملها. بمعنى ان احنا اي موديل اللي بنعمله لازم نعمل له باترون اساسي. وانا لما اشتغلت بقيت كل موديل اعمل له باترون اساسي. ومن هنا جت الفكره عشان اوفر على نفسي. وبعد كده تحولت الفكره من ان اوفر على نفسي لان اوفر على الناس كلها. كانت سبيحة الباترونيست، كانت سبيحة الباترونيست، الباترونيست. هطبق الورقة كده واخد برضو الظهر لان الكم موجود في الظهر. ده بزور برضه. تمام. واشتغل برضو في اللون الازرق. خلاص يوسف حفظ. همشي في اللون الازرق بالشكل دوت. تحت مكتوب راس الكم.
هعمل برضو ايه يا بسنت؟ اللون الايه؟ ازرق. الازرق. واشيل احنا الباترون. عايزين برضو نجرب لو ياقة او حاجة يا مستر خالد. تمام يا بسنت، احنا ما عملناش في الباترون الحريم ياقات، نجرب في ياقات. دوت الياقات. حاضر. كده نوضح للسادة المشاهدين الكم. وهنا انا طلعت كم واحد، ما طلعتش الستة عشان ما ياخدوش معانا وقت كبير. ووصل النقطتين دول نفس الفكرة بتاعت باترون السيدات، اوصل النقطتين دول كده. باترون الكم بالشكل دوت. وزي ما قلنا ده نص كم، ده تفريغ نص سنتي لان ده باترون اطفال. مقاسه صغير. بالشكل ده التفريغ. وبكده يكون احنا طلعنا برضه نفس ست الفكره، محتاجين وظهر نتاكد انه دائري. وكم. ونفس مظبوط. الفكرة يا يوسف، مش هزعلك، محتاجين نطمن انه دائري. هنعمل كده هيدينا الشكل البيضاوي. تمام. بيضاوي، ما بقاش دائري قوي. تمام يا يوسف. كده بقى احنا عملنا الصدر ظهر والظهر وكم. والكم. انت طلبت نعمل ايه يا الياقة. بسن؟ مظبوط. نعمل الياقة. طب في ياقة قميص وفي كول بيبي. الكول بيبي اللي هو اللي مدور، وياقة القميص زي اي قميص، زي القميص اللي لابسه يوسف. تحب نعمل ايه؟ ممكن ياقة القميص. ياقة القميص عشان تبقى واضحة بالنسبة لنا. طبعا يا بسنت باترون السيدات كمان فيه ياقات. مظبوط. كل الباترونات فيها ياقات. احنا هنشتغل في اللون الازرق. انا ظبطت على اللون الازرق وهمشي مكتوب عندي ياقة قميص، وهمشي كده في كل اللون الفضي. همشي من اول الازرق وفي كل اللون الفضي، يعني همشي في كل الفضي كده لغايه ما اوصل للون الازرق. ده كله الياقة. ده كله الياقة. طب وده ايه؟ دي ياقة كل بيبي زي ما انا قلت لحضرتك. تمام. اوكي. اوضح كده النقط. بالشكل ده. كده انا عملت الجزء التحتاني من الياقة. لو ركزت في الياقة اللي انت لابسها يا يوسف هتلاقي الياقة جزئين. ياقة القميص بتبقى جزئين. وكده اكون عملت الجزء الاولاني من ياقة القميص. نعمل الجزء الثاني عشان تبان الياقة على بعضها. الجزء الثاني هنشتغل من اللون الازرق، هنظبط على حرف اللون الازرق الشكل دوت. وموضح طبعا في الباترون نفسه ان ده الجزء الثاني اللي هي اكيد مكتوب يا يوسف ياقة قميص الجزء الثاني. تمام. وهمشي في اللون الفضي بالشكل دوت. بالشكل دوت لغاية ما اوصل للون الازرق. تمام يا يوسف. واشيل كده واوضح بالقلم الفلوماستر عشان السادة المشاهدين بالشكل دوت. تمام. وابدأ اقص كده. ده كده الجزء التاني. كده وانا عملت الجزء الثاني من الياقة وانتهينا من باترون الاطفال. وبكده اكون عملت باترون الياقة قطعتين، نص ياقة والجزء العلوي من الياقة. وكده اكون عملت باترون ياقة الاطفال. نبدأ دلوقتي نعمل باترون. نظبط الاول. هنبدأ الاول بصدر البنطلون. هو صدر وظهر البنطلون في قطعة واحدة. هنظبط الحرف الفضي دوت على حرف الباترون الورق بالشكل دوت. وابدأ اشتغل على علامات الفضي لغاية ما اوصل للون اللي انا عايزه، اللي هو اللون الازرق اللي انا اشتغلت عليه. همشي كده في
كل الفراغات اللي باللون الازرق. انا دلوقتي بعمل صدر بالشكل دوت، كل الفراغات باللون الازرق، وانتهي لغايه الازرق هنا اللي هو مكتوب عليه صدر البنطلون، تمام. واكمل في النقط اللي هي باللون الفضي دي بالشكل ده. ودي سوستة البنطلون بالشكل دوت. ده كده صدر البنطلون. بالمرة هعمل معايا الجيب الأمامي للبنطلون، أكتر من نوع جيب ممكن يطلع من البنطلون، برضه هعمل الشكل بتاعه عشان يبقى موجود معايا. ده جيب الأمامي للبنطلون الأطفال. وكده أكون أنا خلصت باترون الصدر. زي ما تعودنا بنوضح النقط للسادة المشاهدين كده، النقط واضحة. طبعا انا بحدد يعني الطول اللي انا عايزه. انا عملت الباترون الاساسي للبنطلون، ممكن اكون انا محتاج طول اطول بطول، ممكن انا محتاج اقصر زي ما انا عايز، زي ما احب. موضوع الطول ده بتاعي. انما انا طلعت الاساسي من وسط وارداف، طلعت الصدر الاساسي، فانا بطول واقصر الطول ده بتاعي انا زي ما انا عايز. تمام. وده شكل الجيب لو حبيت افرغه او اقصه، وابدا اقص بالشكل ده. طب مستر خالد، ده شكل واحد بس للبنطلون ولا ممكن نقدر نطلع منه كذا شكل لا يعني؟ طبعا ممكن نطلع منه طبعا كذا شكل. ده الاساسي بالجسم. زي ما تعودنا كل باتروناتنا هي الباترون الاساسي للجسم اللي من خلاله اقدر اعمل موديل اللي انا عايزه. يعني الموديلات انا بتحكم فيها، لكن الاساسي نفسه هو الباترون اللي احنا بنشتغل بيه. بالظبط يا يوسف، بالظبط. هو كده ابقى انا عملت الباترون الاساسي لصدر البنطلون. كده البنطلون ليه صدر وليه ظهر، ليه امام وليه خلف. هنطلع ظهر البنطلون بالشكل دوت. اخد الباترون كله كده على الورق، وزي ما اشتغلنا على اللون الازرق هنعمل علامة كده على اللون الازرق كده. كل الازرق همشي فيه. طيب الباترون ده محدد الظهر والصدر ولا هو كله مقاس واحد؟ او هنمشي كله هما على؟ 6 مقاسات، كل لون ليه مقاس. لا مش قصدي المقاس، قصدي هنمشي كله على الازرق برضو، يعني مش محدد ايه الصدر ما هو وايه احنا الظهر؟ الازرق الجنب. حلو، سؤال جميل يا بسنت. الجنب ده للصدر وللظهر. انا جيت اختلفت، يعني هنا مكتوب ظهر البنطلون، هنا مكتوب صدر البنطلون. الجنب للاتنين، فانا جيت في الظهر ورحت مكمل للاخر، مشيت على الازرق، ما مشيتش على النقط اللي مكتوب عليها صدر البنطلون، مشيت على النقط اللي مكتوب عليها ظهر البنطلون. هو يعني الفرق تمام بين يا بسنت. الصدر والظهر ان انا بكمل في الظهر. بالظبط يا يوسف، بالظبط. بنكمل وبندخل الباترون كله على معلش على ايه؟ استعيني، هو ده اسمه ايه ده؟ على الورق. لا اصل احنا مش احنا الاول خرجناه، يعني عملنا حرفه واحنا في الحرف ده زي ما الصدر. قلنا الحرف ده واحد. بعد كده من هنا الصدر احنا كنا مخرجين الحته دي كنا بره. مخرجين، وانما ده يتحط زي ما انت عايزه. المهم عشان يبقى كله من اوله لاخره. تمام. تمام. بشيل الباترون بالشكل دوت، وبرده اعلم عشان اوضح للساده المشاهدين. بالشكل ده. طبعا لو حد بيشتغل بنفسه هي النقط باينة جدا، يعني مش هيحتاج ان هو يعيد على النقط دي. احنا طبعا بنعيد للسادة المشاهدين تأكيد يعني. تمام. وابدأ اقص.
نص ساعة بالثانية يطلع معاكي أحلى موديل من منتجاتنا الخمسة. لما احط الصدر على الظهر يا بسنت هتعرفي دلوقتي ايه الفرق بين الصدر والظهر. واضح. انتهيت من الورق دوت، انتهيت من الظهر. حط الاتنين على بعض بالشكل دوت. نسينا نعمل الجيب اللي ورا. بيترسم عادي ما فيهوش اي مشكله. تمام. كده ده باترون الصدر وده باترون الظهر. ده في فرق في الحجر، في فرق في الجناب. خد بالك لازم الخطوط دي على استقامه واحده زي ما احنا عاملين بالظبط. ده باترون الصدر والظهر. كده اكون انا انتهيت من باترون الاطفال. عملت باترون الصدر، باترون الظهر، باترون الكم، باترون الياقه، البنطلون كامل وحدد الطول اللي انا عايزه. وكل دوت بنكرره في كل مقاس احنا عايزينه. عندنا 6 مقاسات موجودين من اول سنه ل 12 سنه، بنين وبنات.